بالطبع العمل فيما سلف كان كله عبارة عن ريبورتات، تقارير، أعمال بنسمع فيها أو بنشوفها، أو في فرق بتشوفها فبتجي لعنا لتبلغنا. اليوم صار في عنا قسم نحسن نعطي جواب لكل حالة عم بتصير أو لكل وباء عم ينتشر. طبعا الاستجابة ما هي بس أني أنا أقدم علاج لهذا الوباء، الاستجابة أني أكون على قدر كافي من الإحاطة في كل ما يحتاجه هذا الوباء، انطلاقا من التوعية الذي يحتاج الناس في كل مستوياتها، وصولا إلى نشر وعي وثقافة علمية قوية جدا في التبليغ عن أي وباء قابل للحدوث. طبعا منتهيا بموضوع تقديم أي علاج نافع أو ضروري للناس. أنا هي أول مرة بحضر في هالورشة هي. طبعا الفوائد جمة وعظيمة. أهم هي الفوائد حقيقة كون القسم اللي نحن عم نمثله اليوم هو قسم مستحدث، ففهمنا ودخلنا في مود العمل أكثر، فأصبحنا نعلم من يكون مسؤول عن جلب المعلومة، أصبحنا نعلم كيف تصل المعلومة وكيف توثق وكيف تثبت وكيف تصل للعالم كله، ولا سيما أن الواقع الداخل السوري واقع مؤلم ومرير. فوجدنا حقيقة أن هناك خلية نحل تعمل لكي تترصد عن أي مشكلة أو وباء أو أي مرض يصيب الشعب السوري. طبعا استفدنا فوائد كبيرة أيضا من خلال أننا أصبحنا على تقارب أو على تماس مباشر. بالضبط، أصبحنا على تماس مباشر مع زملائنا. يعني أنا اليوم صرت أعرف مين الزميل اللي عم بصل المعلومة ومين اللي هو بيعطيني أمر بإني أروح أستجيب لهالكارثة أو لهالوباء اللي حصل. من الفوائد أيضا اللي استفدناها أني أصبحنا على تماس مباشر أيضا مع الإدارة، مع السيلو اللي هي اليوم هي للنتيجة هي المحرك الأساسي لهالمشروع وهالعمل القوي جدا. من الفوائد أيضا بدأنا نفهم ما هي الخطوات التي يجب أن نعمل بها كفريق مستحدث حديثا. ففعلا كانت ورشة جيدة جدا جدا، وصدقا أنا كشخص يعني بحكي وأنا صادق، أنا كتير كنت سعيد في هالورشة هي الحلوة.